تسوي. اي صحيح. مو؟ وهذا الكتات ايش تطلع عندنا؟ طب طب طب. okay هسه ثابت عندك؟ okay شيء؟ يلا. الك. يعني معقول انا اظل والله روحي من الجوع اسوي رجيم، لو اكل اكل صحي، لو مدري شنو، لو اخذ ركب رياضة، قلت له لا. لا بالبداية قلت بس ما كنت رابط انت. والله يلا تكتب. والله يا دكتور كل شيء وجعني. اولا هاي عندي ضيق بالتنفس هذا. شفت؟ طبعا تشريب وتدخين وهاي. يعني كيك وما كيك شلون اعاملهم مثل الكيك؟ والله لا. كل عاملهم بصورة جيدة. غير انا قاعد اجي. okay. لا مو كيك قبل يعني انا اشتهيت كيك. يلا okay. وبالتالي علاوي وقف حلقي لانه اريد مي. اليوم اكلت spicy. ما اسولف لك spicy. بس احكي حواجتي. 3 2 1 cue. العقل براسه يعرف. وقف حلقي والله. على حجرك قومي قولي هاي الكلام هذا. ونشوف هواية من التلفزيونيات. يلا okay. يلا 3 2 1 cue. ايه يا معوده يوم افتهمت لا تلحين، هسه قبل لا اروح اجيبه. افتح الباب ليش؟ ايوه. بشرفكم عوفوا هذا المشهد، بشرفكم عوفوا. علاء انت ممكن تمشي؟ يلا عوف عوف بس هذا. يلا سجل هذا واحد. اشطب عليه اشطب عليه. ضبط فوكس ما ضبطنا. هذا المشهد يوميا يعيدون يقول لك سجاد لا انا جاي حتى صعب ضمائرهم. okay؟ ها حبيبي. شوي بعد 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 اعطيه مجال بعد شوية. هذا يلا. لا عوف عوف. الله يسلمك، بس انا اريد اعرف الجيران شلونهم. جيران؟ جيران؟ شرفك قتله مقتنع اذا راح ينزله فرقه هذا الفيديو ماكو، شرفك مقتنع بقتله. الله يرحم صادق علي شاهين. وانا صاير؟ فركشت الصوت؟ انت قلت لي فركش. والله انت سمعتوني قلت فركش؟ ما قلت لي فركش، قلت لي تحتاج مع الصوت، قلت لي يلا معك. ما احتاج يعني فركش؟ يلا عادي عادي، عوف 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 عوف، ما رجعت، عوف عوف خلاص. لا اختها حيفتح الجنطه هاي. لا عوفه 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 صاير. يلا موجود. عوفه سديت الكاميرا والله. يلا فركش فركش فركش. والله راح يشهرون انت بالقرار.